بسم اللہ الرحمن الرحیم. اعمال روز عاشورہ. عظم اللہ اجورنا وبمصابنا بالحسین علیہ السلام وجعلنا وإياكم من الطالبین بثارہ مع ولیہ الامام المہدی من آل محمد علیہ السلام. نماز روز عاشورہ 4 رکعت 2 سلام سے، یعنی 2 رکعت کر کے اس طرح پڑھی جائے گی کہ پہلی رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ قل یا ایھا الکافرون، دوسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ قل ھو اللہ احد، تیسری رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ قل اعوذ برب الفلق، اور چوتھی رکعت میں سورہ حمد کے بعد سورہ منافقون. اب نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں اور نیت کریں کہ 4 رکعت نماز روز عاشورہ پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں قربتاً الی اللہ. اب فرادہ نماز قاری کے ساتھ دہراتے جائیں. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اللہ اکبر. استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اللہ اکبر. بحول اللہ وقوتہ اقوم واقعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل ھو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اللہ اکبر. اللہم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اللہ اکبر. الحمد للہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہ اکبر. اللہم صل علی محمد وآل محمد. دوسری مرتبہ 2 رکعت نماز. اللہ اکبر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد.
الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر استغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر بحول الله وقوته أقوم وأقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم استغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون الله أكبر اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا
وعلى عباد الله الصالحين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اب کھڑے ہو جائیں اور چند قدم آگے جانے اور ساتھ ہی چند قدم پیچھے جانے کے دوران یہ عمل قاری کے ساتھ 7 مرتبہ دہرائیں. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. انا للہ و انا الیہ راجعون رضا بقضائہ و تسلیما لامرہ. اب اسی طرح کھڑے رہیں اور یہ دعا دہراتے جائیں. اللہم عذب الفجرة الذین شاقوا رسولک وحاربوا اولیاءک وعبدوا غیرک واستحلوا محارمک والعن القادة والاتباع ومن كان منهم فخب او اوضح معهم او رضی بفعلهم لعنا كثيرا. اللهم وعجل فرج آل محمد واجعل صلواتك عليه وعليهم واستنقذهم من أيدي المنافقين المذلين والكفرة الجاحدين وافتح لهم فتحا يسيرا وافسح لهم روحا وفرحا قريبا واجعل لهم من لدنك على عدوك وعدوهم سلطانا نصيرا. اب روضہ اقدس امام حسین علیہ السلام کے طرف متوجہ ہوں اور کہتے جائیں اللہ اکبر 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 اللہ اکبر. اب روضہ اقدس کی جانب انگلی سے اشارہ کریں اور نیت کریں زیارت پڑھتا ہوں یا پڑھتی ہوں امام حسین علیہ السلام کی روز عاشوراء قربتاً الی اللہ. اب قاری کے ساتھ زیارت پڑھیں. السلام علیک یا ابا عبداللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین وابن سید الوصیین، السلام علیک یا ابن فاطمة سیدتی نساء العالمین، السلام علیک یا سار اللہ وابن سارہ والوتر الموتور، السلام علیک وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیکم منی جمیعا سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار. یا ابا عبداللہ لقد عظمت الرزیہ وجلت وعظمت المصیبہ بک علینا وعلی جمیع اہل الاسلام وجلت وعظمت مصیبتک فی السماوات علی جمیع اہل السماوات. فلعن اللہ امتا اسست اساس الظلم والجور علیکم اہل البیت، ولعن اللہ امتا دفعتکم عن مقامکم وازالتکم عن مراتبکم التي رتبکم اللہ فیہا، ولعن اللہ امتا قتلتکم، ولعن اللہ الممہدین لهم بالتمکین من قتالکم. برئت الی اللہ والیکم منہم ومن اشیاعهم واتباعهم واولیائهم. یا ابا عبداللہ انی سلم لمن سالمکم وحرب لمن حاربکم الى یوم القیامہ. ولعن اللہ آل زیاد وآل مروان ولعن اللہ بنی امیۃ
قاطبة ولعن الله ابن مرجانة ولعن الله عمر بن سعد ولعن الله شمرا ولعن الله أمة أسردت وألزمت وتنقبت لقتالك بأبي أنت وأمي لقد عظم مصابي بك فأسأل الله الذي أكرم مقامك وأكرمني أن يرزقني طلب ثارك مع إمام منصور من أهل بيت محمد صلى الله عليه وآله اللهم اجعلني عندك وجيها بالحسين عليه السلام في الدنيا والآخرة يا أبا عبد الله إني أتقرب إلى الله وإلى رسوله وإلى أمير المؤمنين وإلى فاطمة وإلى الحسن وإليك بموالاتك وبالبراءة ممن أساس ذلك وبنى عليه بنيانه وجرى في ظلمه وجوره عليكم وعلى أشياعكم برئت إلى الله وإليكم منهم وأتقرب إلى الله ثم إليكم بموالاتكم وموالاة وليكم وبالبراءة من أعدائكم والناصبين لكم الحرب وبالبراءة من أشياعهم وأتباعهم إني سلم لمن سالمكم وحرب لمن حاربكم وولي لمن والاكم وعدو لمن عاداكم فأسأل الله الذي أكرمني بمعرفتكم ومعرفة أوليائكم ورزقني البراءة من أعدائكم أن يجعلني معكم في الدنيا والآخرة وأن يثبت لي عندكم قدم صدق في الدنيا والآخرة وأسأله أن يبلغني المقام المحمود لكم عند الله وأن يرزقني طلب ثاري مع إمام هدى ظاهر ناطق بالحق منكم وأسأل الله بحقكم وبالشأن الذي لكم عنده أن يعطيني بمصابي بكم أفضل ما يعطي مصابا بمصيبته مصيبة ما أعظمها وأعظم رذيتها في الإسلام وفي جميع السماوات والأرض اللهم اجعلني في مقامي هذا ممن تناله منك صلوات ورحمة ومغفرة اللهم اجعل محياي محيا محمد وآل محمد ومماتي ممات محمد وآل محمد اللهم إن هذا يوم تبركت به بنو أمية وابن آكلة الأكباد اللعين ابن اللعين على لسانك ولسان نبيك صلى الله عليه وآله في كل موطن وموقف وقف فيه نبيك صلى الله عليه وآله اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية عليهم منك اللعنة أبد الآبدين وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بقتلهم الحسين صلوات الله عليه اللهم فضاعف عليهم اللعن منك والعذاب الأليم اللهم إني أتقرب إليك في هذا اليوم وفي موقفي هذا وأيام حياتي بالبراءة منهم واللعنة عليهم وبالموالاة لنبيك وآل نبيك عليه وعليهم السلام اب 2 رکعت فرادہ نماز ہدیہ زیارت امام حسین علیہ السلام قاری کے ساتھ دہرائیں اللہ اکبر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سبحان ربي العظيم وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان ربي الأعلى وبحمده اللهم صل على محمد وآل محمد الله أكبر
استغفر اللہ ربی واتوب الیہ. اللہ اکبر. سبحان ربی الاعلی وبحمدہ. اللہم صل علی محمد وآل محمد. اللہ اکبر. بحول اللہ وقوتہ اقوم واقعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. استغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. اس نماز کا ثواب امام حسین علیہ السلام کی روح اقدس کو اس طرح ہدیہ کریں. قاری کے ساتھ دہراتے جائیں. اللہم انی صلیت ہاتین الرکعتین ہدیۃ منی الی روح ابا عبد اللہ الحسین علیہ السلام فتقبلہما منی واجرنی علیہ وابعث ما جعلت لی من الاجر والثواب الی روحہ الطیب الزکی. اب یہ لعن قاری کے ساتھ دہرائیں. اللہم العن اول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللہم العن العصابة التي جاهدت الحسين عليه السلام وشايعت وبايعت وتابعت على قتله. اللہم العنهم جميعا. اب یہ لعن بھی 10 مرتبہ دہرائیں. اللہم العن قتلة الحسین واصحابہ. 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 اب سجدے میں جائیں اور زمین پر سیدھا رخسارہ رکھ کر یہ دعا قاری کے ساتھ دہراتے جائیں. یا من یحکم ما یشاء ویفعل ما یرید انت حکمت فلک الحمد محمودا مشکورا فعجل یا مولاي فرجهم وفرجنا بهم فإنك ضمنت إعزازهم بعد الذلة وتكثيرهم بعد القلة وإظهارهم بعد الخمول يا أصدق الصادقين ويا أرحم الراحمين. فأسألك يا إلهي وسيدي متضرعا إليك بجودك وكرمك بسط أملي والتجاوز عني وقبول
قلیل عملی وکثیرہ والزیادة فی ایامی وتبلغی ذلک المشہد وأن تجعلنی ممن يدعى فيجيب إلى طاعتهم وموالاتهم ونصرهم وتريني ذلك قريبا سريعا في عافية إنك على كل شيء قدير. اب سجدے سے سر اٹھائیں اور آسمان کی جانب بلند کر کے قاری کے ساتھ دہرائیں. اعوذ بک من ان اکون من الذین لا یرجون ایامک فاعذنی یا الہی برحمتک من ذالک. اب یہ دعا قاری کے ساتھ دہرائیں. اللہم خص انت اول ظالم باللعن منی وابدأ به اولا ثم الثانی ثم الثالث ثم الرابع. اللہم العن يزيد بن معاوية خامسا والعن عبيد الله بن زياد وابن مرجانة وعمر بن سعد وشمرا وآل أبي سفيان وآل زياد وآل مروان إلى يوم القيامة. اب سجدے میں جائیں اور یہ دعا دہراتے جائیں. اللہم لک الحمد حمد الشاکرین لک علی مصابہم الحمد للہ علی عظیم رضیتی. اللہم ارزقنی شفاعت الحسین علیہ السلام یوم الورود وثبت لی قدم صدق عندک مع الحسین واصحاب الحسین الذین بذلوا مہدہم دون الحسین علیہ السلام. اب سجدے سے سر اٹھائیں اور یہ دعا قاری کے ساتھ ساتھ 10 مرتبہ دہرائیں. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی ما انا فیہ برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہم انی اسألک بحق الحسین وجدہ وابیہ وامہ واخیہ صلواتک وسلامک علیہم ان تفرج عنی
ما أنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بحق الحسين وجده وأبيه وأمه وأخيه صلواتك وسلامك عليهم أن تفرج عني ما أنا فيه برحمتك یا ارحم الراحمین. اب دعائے علقمہ سماعت فرمائیں. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا مجیب دعوت المضطرین یا کاشف کرب المکروبین یا غیاث المستغیثین یا شریخ المستصرخین ویا من هو اقرب الی من حبل الورید ویا من یحول بین المرء وقلبه ویا من هو بالمنظر الاعلی وبالافق المبین ویا من هو الرحمن الرحیم علی العرش استوى ویا من يعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور ویا من لا يخفى علیہ خافیہ یا من لا تشتبه علیہ الاصوات ویا من لا تغلطه الحاجات ویا من لا يبرمه الحاح الملحین یا مدرک کل فوت ویا جامع کل شمل ویا بارئ النفوس بعد الموت یا من هو کل یوم فی شأن یا قاضی الحاجات یا منفس الکربات یا معطی السؤولات یا ولی الرغبات یا کافی المہمات یا من یکفی من کل شیء ولا یکفی منہ شیء فی السماوات والارض. اسألک بحق محمد خاتم النبیین وعلی امیر المؤمنین وبحق فاطمة بنت نبیک وبحق الحسن والحسین فإنی بهم أتوجه إليك في مقامي هذا وبهم أتوسل وبهم أتشفع إليك وبحقهم أسألك وأقسم وأعزم عليك وبالشأن الذي لهم عندك وبالقدر الذي لهم عندك وبالذي فضلتهم على العالمين وباسمك الذي جعلته عندهم وبه خصصتهم دون العالمين وبه أبنتهم وأبنت فضلهم من فضل العالمين حتى فاق فضلهم فضل العالمين جميعا. أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي وتكفيني المهم من أموري وتقضي عني ديني وتجيرني من الفقر وتجيرني من الفاقة وتغنيني عن المسألة إلى المخلوقين وتكفيني هم من أخاف همه وعسر من أخاف عسره وحزونة من أخاف حزونته وشر من أخاف شره ومكر من أخاف مكره وبغي من أخاف بغيه وجور من أخاف جوره وسلطان من أخاف سلطانه وكيد من أخاف كيده ومقدرة من أخاف مقدرته علي وترد عني كيد الكيدة ومكر المكرة. اللهم من أرادني فأرده ومن كادني فكده واصرف عني كيده ومكره وبأسه وأمانيه وامنعه عني كيف شئت وأنا شئت. اللهم اشغله عني بفقر لا تجبره وببلاء لا تستره وبفاقة لا تسدها وبسقم لا تعافيه وذل لا تعزه وبمسكنة لا
تجبرها اللهم اضرب بالذل نصب عينيه وأدخل عليه الفقر في منزله والعلة والسقم في بدنه حتى تشغله عني بشغل شاغل لا فراغ له وأنسه ذكري كما أنسيته ذكرك وخذ عني بسمعه وبصره ولسانه ويده ورجله وقلبه وجميع جوارحه وأدخل عليه في جميع ذلك السقم ولا تشفه حتى تجعل ذلك له شغلا شاغلا به عني وعن ذكري واكفني يا كافي ما لا يكفي سواك فإنك الكافي لا كافي سواك ومفرج لا مفرج سواك ومغيث لا مغيث سواك وجار لا جار سواك خاب من كان جاره سواك ومغيثه سواك ومفزعه إلى سواك ومهربه إلى سواك وملجأه إلى غيرك ومنجاه من مخلوق غيرك فأنت ثقتي ورجائي ومفزعي ومهربي وملجائي ومنجاي فبك أستفتح وبك أستنجح وبمحمد وآل محمد أتوجه إليك وأتوسل وأتشفع فأسألك يا الله يا الله يا الله فلك الحمد ولك الشكر وإليك المشتكى وأنت المستعان فأسألك يا الله يا الله يا الله بحق محمد وآل محمد أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تكشف عني غمي وهمي وكربي في مقامي هذا كما كشفت عن نبيك همه وغمه وكربه وكفيته هول عدوه فاكشف عني كما كشفت عنه وفرج عني كما فرجت عنه واكفني كما كفيته واصرف عني هول ما أخاف هوله ومؤونة ما أخاف مؤونته وهم ما أخاف همه بلا مؤونة على نفسي من ذلك واصرفني بقضاء حوائجي وكفاية ما أهمني همه من أمر آخرتي ودنياي يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله عليكما مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد من زيارتكما ولا فرق الله بيني وبينكما اللهم أحيني حياة محمد وذريته وأمتني مماتهم وتوفني على ملتهم واحشرني في زمرتهم ولا تفرق بيني وبينهم طرفة عين أبدا في الدنيا والآخرة يا أمير المؤمنين ويا أبا عبد الله أتيتكما زائرا ومتوسلا إلى الله ربي وربكما ومتوجها إليه بكما ومستشفعا بكما إلى الله تعالى في حاجتي هذه فاشفعا لي فإن لكما عند الله المقام المحمود والجاه الوجيه والمنزل الرفيع والوسيلة إني أنقلب عنكما منتظرا لتنجز الحاجة وقضائها ونجاحها من الله بشفاعتكما لي إلى الله في ذلك فلا أخيب ولا يكون منقلبي منقلبا خائبا خاسرا بل يكون منقلبي منقلبا راجحا مفلحا منجحا مستجابا بقضاء جميع حوائجي وتشفعا لي إلى الله انقلبت
على ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله مفوضا أمري إلى الله ملجئا ظهري إلى الله متوكلا على الله وأقول حسبي الله وكفى سمع الله لمن دعا ليس لي وراء الله وبراءكم يا سادتي منتهى ما شاء ربي كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله استودعكم الله ولا جعل الله آخر العهد مني إليكما انصرفت يا سيدي يا أمير المؤمنين ومولاي وأنت يا أبا عبد الله يا سيدي وسلامي عليكما متصل ما اتصل الليل والنهار واصل ذلك إليكما غير محجوب عنكما سلامي إن شاء الله وأسأله بحقكما أن يشاء ذلك ويفعل فإنه حميد مجيد انقلبت يا سيدي عنكما تائبا حامدا لله شاكرا راجيا للإجابة غير آيس ولا قانت آئبا عائدا راجعا إلى زيارتكما غير راغب عنكما ولا من زيارتكما بل راجع عائد إن شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله يا سادتي رغبت إليكما وإلى زيارتكما بعد أن زهد فيكما وفي زيارتكما أهل الدنيا فلا خيبني الله ما رجوت وما أملت في زيارتكما إنه قریب مجیب اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اب کھڑے ہو جائیں اور یہ سلام قاری کے ساتھ دہرائیں. السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک واناخت برحلک علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. اللہم صل علی محمد و آل محمد. روز عاشوراء 1000 مرتبہ سورہ قل هو اللہ احد پڑھنے والی شخصیت پر اللہ سبحانہ و تعالی نظر رحمت فرمائے گا اور اس پر ہرگز عذاب نازل نہیں کرے گا. اللہم صل علی محمد و آل محمد.